إمام زين العابدين يبين الإنسان في دعائه، يقول له: إلهي أنا الصغير الذي ربيته، أنا الجائع الذي أشبعته، أنا العريان الذي كسوته، أنا العطشان الذي أرويته، أنا يا رب الذي لم أستحيك في الخلاء ولم أراقبك في الملاء، أنا صاحب الدواهي العظمى، أنا الذي على سيده اشترى، أنا الذي عصيت جبار السماء. جبار السماء ما يعصى، أنا عصيت.